أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. من رحيق من رحيق مختوم. من رحيق مختوم. ختامه مسك. ختامه مسك. ختامه ختامه مسك. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. و و وفي ذلك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فليتنافس المتنافسون. فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من تسنيم. من تسنيم. من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب يشرب بها المقربون. مقربون. مقربون. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. مقربون. مقربون. قاف موٹا کرے. مقربون. شاباش. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. يتغامزون. يتغامزون.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا बस करे إلى وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين إلى أهلهم انقلبوا فكهين إلى أهلهم انقلبوا فكهين أهلهم انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين إلى أهلهم انقلبوا فكهين أهلهم انقلبوا أهلهم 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 انقلبوا أهلهم انقلبوا فكهين فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين فإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين أهلهم أهلهم انقلبوا فكهين أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون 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 إن هؤلاء لضالون إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون शाबाश अब दोबारा पढ़िए स्क्रीन ऊपर करें
يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. من رحيق مختوم. من رحيق مختوم. ختامه مسك. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. مقربون. مقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. إلى أهلهم انقلبوا فكهين. إلى أهلهم انقلبوا فكهين. أهلهم انقلبوا. أهلهم أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. فإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. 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 وما أرسلوا عليهم حافظين. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. ثوب الكفار. كفار. راپور पढ़े. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.